جوزي بيطلب مني الموضوع ده كل شوية، وأنا بصراحة تعبت، خلاص ما بقيتش قادرة أستحمل. يا مساء الفل، إزيكم عاملين إيه؟ مشكلة النهاردة مشكلة غريبة جدًا من نوعها، يالّا نشوف المشكلة مع بعض، بس قبل ما نبتدي الفيديو ما تنسوش لايك وشير للفيديو، واعملوا لي كمان اشتراك في القناة لو عجبكم الفيديو يعني. صاحبة المشكلة بتقول: أنا مشكلتي غريبة شوية، أنا متجوزة من حوالي 5 سنين، وأنا أكبر من جوزي بسنة، إحنا الاتنين بنشتغل شغلانة واحدة، واتعرفنا على بعض من خلال الشغل وحبينا بعض جدًا. طيب حلو. هو عقله كبير أوي وحنيّن وعمره ما سبِّب لي مشاكل ومعاملته معايا راقية جدًا هو وأسرته. هو من أسرة مبسوطة وربنا رزقنا الحمد لله بولد وبنت، وحياتنا كانت مستقرة جدًا لغاية من سَنة فاتت. طيب كل دي حاجات حلوة جدًا، فين المشكلة؟ يالّا نشوف مع بعض. إيه اللي حصل من سَنة؟ هنعرف. ابتدت طلباته للعلاقة تبقى كتير أوي، وأنا بقيت مرهقة جدًا. أنا عارفة إن هو حقه، ولكن أنا تعبت جسديًا، وهو بيحاول يعوّضني ده من الناحية العاطفية. إمم. ولكني مش قادرة نهائي، ولمّا فتحته في الموضوع قال لي صراحة: "أنا خايف أقع في الحرام." طيب ما الراجل صريح معاك أهو. فطلبت منه إن إحنا نراجع طبيب، فالدكتور قال لي إن زوجي تمام واللي عنده ده طبيعي جدًا. رُحنا لمستشار أسري طلب منه إن هو يمارس رياضة كتير ويرهق نفسه في الشغل، ولكن ما فيش أي نتيجة. إمم. ولمّا شدّيت معاه: "ليه يا مفترية ليه؟" وقُلت له: "حرام عليك أنا تعبت." لقيته فجأة بدأ يتجنبني ويتهرب مني. عنده حق بصراحة، بأعذار كتير، وبيحاول ييجي متأخر عشان أكون نمت، مع إني باحس بيه. ولمّا يدخل وحتى لو أنا لابسة ومستنياه بيحاول يجيب أي أعذار. هارُد عليك أنا في نهاية الفيديو، اصبري بس عليَّ. وأحيانًا بيطلب إن إحنا نخرج ونرجع متأخر أوي ونكون تعبانين جدًا فبننام. يعني ممكن يقرّب مني مرّة واحدة في الشهر، وبدأ يهتم بنفسه أوي زيادة عن اللزوم. في سر بقى هنا. ويخرج مع أصحابه كتير، وأنا خايفة يكون اتعرّف على واحدة، خايفة أو يكون متجوّز عليَّ، ودوّرت وراه ما وصلتش لحاجة ومش عارفة أعمل إيه. وقعدت معاه وحاولت أفتح صفحة جديدة، يقول لي: "أنا باحبِك وباموت فيكِ." ولكن نفس القصة برضه هي بتتكرر، مش عارفة أعمل إيه. هو إنسان طبعه خجول جدًا وبيتحرج جدًا، ولكن اهتمامه الزايد بنفسه ده ده هيجننّي، وبالذات إني اكتشفت إنه على جروب خاص بخطبة مشهورة عندنا، والصراحة أنا هاتجنن، دلّوني أعمل إيه؟ طيب بُصّي بقى يا ست الكل، في كذا حاجة كده، كذا نقطة عايزين نتكلم فيها. أولًا أنتِ غلطانة. لإن أنتِ لمّا رُحتِ للدكتور وقال لِك ده المُعدّل الطبيعي لأي راجل، يبقى هو كده يعني ما فيش عليه لوم. بالعكس المشكلة عندِك أنتِ مش عنده هو. ممكن أنتِ يعني محتاجة إن أنتِ تروحي تستشيري دكتورة في الموضوع ده. تاني حاجة أنتِ بتقولي إن هو ابتدى إن هو يتجنّبِك وياخد باله من نَفْسه كويس جدًا ويبعد عنِّك، ووضع طبيعي. هو راجل خجول عنده كرامة، فبالتالي أنتِ لمّا رُحتِ قُلتِ له لأ أنا مش عايزة واتخانقتِ معاه وعملتِ معاه مشكلة بسبب الموضوع ده، فطبيعي إن هو يبعد عنِّك، يعني هو مش هيجري وراكِ. هو الراجل خدها على كرامته، فده الطبيعي. المفروض أنتِ مستنية منه إن هو يعمل إيه. أنتِ كده كان في إيدِك نعمة بصراحة، يعني زوجِك زي ما أنتِ ما بتقولي فيه صفات حلوة كتير أوي. شخصية محترمة، راقي جدًا في معاملته معاكِ، مرتاح ماديًا. وكان صريح معاكِ من الأول، قال لِك يعني أنا مش عايز أعمل حاجة حرام. كان أي واحد تاني كان راح عمل أي حاجة برّه وأنتِ مش حاسة بأي حاجة. فأنتِ كنتِ في نعمة ورفضتيها برجليكِ. معلش في ستات كتير دلوقتي بتشتكي من الموضوع ده، مش باقِل من الرجالة، بس الوضع اللي إحنا فيه دلوقتي، ظروف الحياة والضغوطات و والشغل والكلام ده كله، الراجل بيبقى تفكيره مليان بالحاجات دي، فغصبٍ عنه بيأثّر يعني شوية مع مراته، بسبب الضغوطات اللي بيبقى فيها. بسبب مشاكل الشغل، بسبب مشاكل حاجات كتير أوي، خصوصًا في الوقت الحالي يعني. فالراجل دلوقتي عليه ضغوطات كتيرة جدًا، جدًا، بجد الله يكون في عون الرجالة، الله يكون في عون كل واحد فاتح بيت، عنده زوجة وعنده أولاد، مُلزم إن هو يلبّي طلباتهم. فكل ده بيأثّر عليهم وعلى نفسيتهم، فبالتالي بيأثّر في حاجة تانية بقى مع مراته. آآ ف ف ف فأنتِ في نعمة.
كنتِ في نعمة ورفضتيها برجليكِ. حكاية بقى إن هو ممكن يكون اتجوّز أو ده حقه، ده حقه مليون في المِيّة وما حدش يقدر يقول كلام غير كده، لإن أنتِ ما عفّيتيهوش، فأنتِ مستنية إن هو يروح يعمل حاجة حرام ويرجع لِك تاني يعيش معاكِ عادي، هتقبليها إزاي يعني؟ ف وحتى لو ما اتجوّزتِ يعني أنا باشجّعه إن هو يتجوّز صراحة، يعني الراجل ما قصّرش معاكِ في أي حاجة، ما عملش معاكِ أي حاجة وِحشة، وكان صريح معاكِ في الأول وقال لِك أنا مش عايز أعمل حاجة حرام. فأنتِ يعني لا رحمتيه ولا سِبتِ رحمة ربنا تنزل، فلو هو اتجوّز ده حقه الشرعي مليون في المِيّة، يعني عليكِ بقى أنتِ تتأقلمي على الوضع ده، وتقبلي بباقي وقته اللي هيديه لِك، لإن أنتِ المشكلة عندِك أنتِ مش عنده هو، وده كلام الدكتور، يعني ده الطب قال كلمته في الموضوع ده، ده كلام الدكتور. عارفة لو مثلًا كان قال يعني المعدل بتاعه زيادة شوية معاكِ، لأ لازم يتعالج ما ينفعش. فده الطبيعي، أنتِ بقى اللي مش متحمّلة، فعليكِ تقبلي بالوضع ده، لو هو اتجوّز عليكِ تقبلي بالوضع ده يعني تسلّمي أمرِك لله. وممكن حل تاني برضه تقعدوا تتكلّموا مع بعض، قولي له أنا هاروح لدكتورة أتعالج وأشوف لو في عندي مشكلة أحاول أحلّها، بس إحنا يعني نحاول إن إحنا نراضي بعض، ما حدّش ييجي على التاني، لا هو ييجي عليكِ ولا أنتِ تيجي عليه، لا هو يأثّر معاكِ أوي ولا أنتِ تنفُري منّه لمّا يطلب منِّك العلاقة. فأنتم لازم تروحوا لحد تاني برضه متخصص في الموضوع ده يوصّلكم يعني للطريق الصح، يعرّفكم تعملوا إيه بالضبط. فأنتِ ما تجيبيش الحق عليه هو لوحده، لأ، فأنتِ لازم تتكلمي معاه، لازم تتكلمي معاه عشان لو ما اتجوزتِ تحاولي تشوفي أنتِ هتعملي إيه، يعني هو لو ما اتجوزتِ تحاولي تشوفي تلحقي بقى إيه اللي تقدري تلحقيه قبل ما يروح يتجوز عليكِ. الحقي نفسِك بقى والحقي جوزِك قبل ما يطير منِّك، قبل ما أي واحدة تانية تخطفه. يعني يا رب واحد من الفيديو يكون عجبكم، قولوا لنا إيه رأيكم في المشكلة بتاعة النهارده. ما تنسوش بقى تعملوا لايك وشير للفيديو، واعملوا الاشتراك في القناة لو عجبكم الفيديو، وإن شاء الله أشوفكم الحلقة الجاية.